الذرات تعتبر أصغر وحدة متكاملة في أي مادة في الأرض كلها، ورغم كده الذرة عالم كامل شبه المجموعة الشمسية. والعالم ده زي أي عالم مليان بالسكان والصراعات، وأنا النهاردة هكلمكم عن السكان دول وصراعاتهم. السكان دول موجودين يا إما في المركز أو في الأطراف. مركز الذرة هو النواة، وأطرافها هي المدارات. سكان المدارات اسمهم الإلكترونات اللي تقريبا ما عندهمش كتلة، وسكان النواة اسمهم البروتونات والنيوترونات اللي كتلتهم تقيلة قوي بالنسبة للجسيمات اللي في حجمهم. في الحقيقة الذرة فيها 3 صراعات أساسية: الصراع النووي الداخلي، وصراع بقاء الإلكتروني، والجدال الأبدي. بس قبل ما أتكلم عن الصراعات دي لازم أقول أهم حقيقتين علميتين، وهما إن الشحنات اللي عكس بعض بيشدوا بعض، وإن الشحنات اللي شبه بعض بيبعدوا عن بعض. خلينا نبدأ بالصراع النووي الداخلي. وجود البروتونات الموجبة في مكان صغير قوي زي النواة خلق مشاكل كبيرة جدا، عشان كل بروتون فاكر نفسه إيجابي أكتر من البروتونات التانية. وعشان يقدروا يتعايشوا جوه النواة في عاملين مهمين. أول عامل هو إن يعيش معاهم النيوترونات اللي هي بتلعب دور الحاجز ما بين البروتونات وبعضها، عشان هما ولا مشحونين سلبي ولا إيجابي. والعامل التاني هو وجود قوة الترابط النووي اللي بتفرض الأمن والاستقرار ما بين سكان النواة، إذا كان نيوترون أو بروتون، وفي نفس الوقت ما بتخليهمش يخرجوا برا النواة. ورغم إنها قوية جدا هي ملهاش أي تأثير برا النواة. أما صراع البقاء الإلكتروني ما بين الإلكترونات وبعضها، لما يبقى فيه إلكترونات قليلة في أبعد مدار عن النواة، مكانهم المتطرف ده بيخليهم يروحوا ذرات تانية تحت أبسط التأثيرات. أما الإلكترونات التانية اللي بيفضلوا قاعدين في الذرة بيبقوا ما بين نارين: الارتباط الأكبر بالنواة نتيجة إن القوة الموجبة بقت مسيطرة على الذرة، وانتظار أي مؤثرات خارجية تخليهم يهربوا برا الذرة هما كمان. آخر صراع عندنا هو الجدال الأبدي اللي ما بين الطاقة السلبية الإلكترونات والطاقة الموجبة بتاعة البروتونات. الإلكترونات مقتنعة دايما إن سكان النواة حابسينهم في الذرة عشان القوة الموجبة اللي في النواة بتجبرهم طول الوقت إنهم يفضلوا في الذرة. سكان النواة كأنهم بيتلككوا إن الإلكترونات تقرب لهم. وغير كده كمان الإلكترونات متضايقين جدا إن عددهم يعتمد على عدد البروتونات. بس بقى من وجهة نظر البروتونات، الإلكترونات هم اللي عندهم حرية حركة في أكتر من 99% من مساحة الذرة كلها، وسايبين لهم أقل من 1% من الذرة يعيشوا فيها، وكمان مش لوحدهم، لازم يعيشوا مع النيوترونات الحيادية. وطبعا هما نفسهم كمان إن الإلكترونات تمشي عشان تبقى الذرة مكان إيجابي وسعيد. أهمية الذرة للفيزياء كبيرة جدا، لدرجة إن فاينمان الفيزيائي المشهور قال في كتابه 6 Easy Pieces: أعتقد أن الفرضية الذرية هو البيان الذي يحتوي على أكبر قدر من المعلومات في أقل عدد من الكلمات. واللي يثبت اللي فاينمان قاله هو الاختراعات اللي بالهبل اللي احنا كنا مش هنعملها لولا دراسة الذرة، من أول الكهرباء لغاية القنبلة النووية.